السلام عليكم ورحمة الله. غادي نديرو ان شاء الله ايفالياسيون اي كونسوليداسيون، تقويم ودعم. الوحدة الأولى الأسبوع الخامس، صفحة رقم 40. أورثوغراف. أوبجيكتيف الأهداف: écrire correctement les syllabes، نكتبو بطريقة صحيحة les syllabes ك كو كو et si ce ça su so. Écrire correctement ou avec accent et ou. Je m'évalue. هنايا غادي نقوم راسي. هنا في هاد ليفالياسيون اي كونسوليداسيون من الاحسن انكم تصاوبوا هاد التمارين هادو لراسكم، ومن بعد عاد باش تشوفوا الفيديو باش تصحوا الاخطاء اللي عندكم وتفهموا الا كانت شي حاجه ما مفهوماش. جو ميفالو كنقوم راسي. هنا كنقوم راسي في هاد التمارين هادو، كنقوم راسي. لا بروميير كيسيون سوليني لي مو كون tu entends le son que، يعني غادي نسطر على الكلمات منين نسمع الصوت ك. غادي نقراو بعدا هاد لو تكست ونفهموه، وعاد من بعد نرجعوا باش نشوفوا الكلمات اللي فيهم ك نسطروا عليهم. بوندون لو موسم، يعني اثناء الموسم. ديسير الموسم ديال الشموع. سالي الموسم ديال الشموع في سلا اللي كيتقام بسلا كل سنه بمناسبه ذكرى المولد النبوي. لو بوبليك الجمهور. اكوي لو ديفيلي، يعني كيستقبل الموكب افيك دي يويو، كيستقبل الموكب بالزغاريد. لي كاميرا دو لا تيليفزيون، الكاميرات ديال التلفازه. برين دي فوتو، كياخدو صور، كتاخد صور. دي كوستيم ديال الازياء. كولوري الملونه. دي زارتيزون ديال الصناع التقليديين. اذا دابا غادي نشوف الكلمات اللي كنطق فيهم ك. بوندون لو موسم دي سير، هنا سي افيك اي ما كنطقهاش ك، كنطقها سي. سالي هنا كنطق، حتى هنايا كنطق س ما كنطقش ك. لو بوبليك، اذا هنا كنسمع ك غادي نسطر عليها. اكوي حتى هنا كنسمع ك غنسطر عليها. لو ديفيلي افيك دي يويو. لي كاميرا هنا كنسمع ك، سي مع كتعطيني ك. دو لا تيليفزيون برين دي فوتو دي كوستيم، هنا كنسمع ك. كولوري حتى هنا كنسمع ك. دي زارتيزون. La question numéro 2. Entoure les mots quand tu entends le son S. غادي ندور على الكلمات منين نسمع الصوت س. غادي نقراو بعدا لو تكست ونفهموه، عاد نرجعوا باش ندوروا على الكلمات. Certains garçons، بعض الاولاد. نيم با ما كيعجبهمش. نيم با الي او سينما، ما كيعجبهمش يمشيو للسينما. ils préfèrent كيفضلوا. regarder كيفضلوا يشاهدوا. ان فيلم على تلفزيون، كيفضلوا يشاهدوا فيلم في التلفازه. d'autres aiment، يعني واخرون كيعجبهم بيان ايكوتي، كيعجبهم مزيان يسمعوا. دو لا ميوزيك يسمعوا الموسيقى. او كورير اولا يجريو. كوم سولا يعني هكذا. il ne s'ennuie pas هكذا لا يملون. اذا غادي نشوفوا لو سون س، الكلمات اللي فيهم لو سون س. اذا عندي سيغتان هنا كنسمع س، سي مع او كتعطيني س. غندورو عليها اونتور، هي غندورو. غارسون حتى هنا كنسمع س، لان سي سي دي مع او كتعطيني صو، ما كتعطينيش كو، لان كل ما كانش هاد السي دي هاد الصغيره هادي غادي تكون كون، ولكن هنايا عندي السي دي كنطقها سون. غارسون. نيم با الي او سينما حتى هنا كنسمع س. il préfère regarder un film à la télévision. D'autres aiment bien écouter de la musique ou courir. Comme cela هنايا كنطق س. il ne s'ennuie pas. اذا هنايا هاد الاس هادي كتنطق ليا s'ennuie، حتى هنا كنسمع س لو سون س. دابا لا troisième question. Recopie le texte en remplaçant ou par ou bien quand c'est possible. يعني فوقاش كنعوضوا، يعني غادي نقولوا هاد النص هذا ونعوضوا او اللي ما فيهاش اكسون او بيان. هذه كتعني لي الاختيار، هذه اللي ما فيهاش اكسون كتعني لي الاختيار. يمكن لي نعوضها او بيان يعني او
او كتعني لي او بيان اللي هي او كتعني لي الاختيار. يعني غادي نقراو هذا لو تكست هذا بعدا. نائل نائل شوازي، يعني نائل كيختار لوندروا المكان او il va passer ses vacances، المكان اللي غيدوز فيه العطله ديالو. إفغان أو أكادير، إفران أو أكادير. كوم إلام لا مير، يعني هو كيعجبو البحر. il va à أكادير، يعني غادي يمشي لأكادير. مي ولكن il ne sait pas encore، مازال ما عارفش. و il va habiter، يعني فين غادي يسكن. dans un riad ou à l'hôtel، يعني الرياض في الرياض او في فندق، يعني مازال ما عرفتش واش غيسكن في الرياض او لا في فندق. اذا هنا غادي نعاودوا الكتابه ديال هذا النص هذا ونعوضوا او بيان. اذا هنايا ما غاديش تقدني هاد البلاصه هذه، كتبته هنايا في واحد الورقه. اذا هنايا عندي نائل شوازي، نائل شوازي لوندروا او هنايا او il va passer، هنايا خصني واحد لاكسون. او il va passer يعني اللي غيدوز فيه العطله ديالو. نائل شوازي لوندروا او il va passer، يعني هاد او هادي اللي فيها اكسون ما يمكنليش نعوضها بأو بيان، لان هادي كتعني لي المكان. و il va passer ses vacances. إفغان أو بيان أكادير، يعني كانت عندي إفغان أو أكادير، يعني إفران أو أكادير، ممكن نعوض هاد أو هادي بأو بيان، إفغان أو أكادير. Comme il aime la mer, il va à Agadir. Mais il ne sait pas encore où il va. إذا هاد أو هادي ما غاديش ميمكنليش نعوضها بأو بيان، لأن هني كتعني لي المكان ما كتعنيليش الاختيار. و il va habiter dans un riad ou bien à l'hôtel، يعني في رياض أو فندق. اذا هنايا ممكن نعوضها. فوقاش كنعوضها؟ افغان او بيان اكادير، ان رياض او بيان الوتيل. هاد او هادي ميمكنليش نعوضها لان كتعنيني المكان، وهاد او هادي حتى هي كنخليهم كيف ما هما لانهم كيعنيو لي مكان. اذا هذا هو التمرين رقم 3. غادي ندوزو لا 4 كيسيون بيان لا كيسيون نيميرو 4. complète ces phrases avec ou avec accent ou. يعني غادي نتمم هاد الجمل هادي ب او اللي فيها اكسون او لا او اللي ما فيهاش. اذا عندي اذا كيف ما قلنا بان هاد او اللي فيها اكسون كتعني لي المكان، هاد او اللي ما فيهاش كتعني لي الاختيار او. اذا où es-tu allé pendant les vacances، يعني فين مشيتي خلال العطله. اذا هنايا كنعنيو بها ما كنعنيش الاختيار ولكن كنعني المكان. غادي ندير او افيك اكسون. ورزازات او الداخله، واش مشيتي لورزازات او لا الداخله. اذا هنايا الاختيار او ورزازات او الداخله، غادي ندير او اللي ما فيهاش اكسون ديال الاختيار. اذا الجواب كان الداخله. اذا هذا شي واحد كيسول صاحبو ولا هذا، يعني كيسول شي واحد كيقول له فين مشيتي خلال العطله، واش الورزازات ولا الداخله. هذا جاوبو قال له الداخله، قال له مشيت للداخله. سي لا، يعني هناك، او جي فيو، يعني هناك فين شفت لو غران بور دو بيش، فين شفت الاكبر ميناء ديال الصيد. اذا غادي ندير او ديال المكان. هناك فين شفت، سي لا او جي فيو لو غران بور دو بيش. Là, غادي نمشيو la phrase suivante. C'est une belle ville. C'est une belle ville. Tu es parti. قال له هذه إنها مدينة جميلة. Tu es parti en voiture ou en avion. واش مشيتي في السيارة أو لا في الطيارة. إذا هنا عندي الاختيار او en avion، الاختيار السيارة أو الطيارة أو الطائرة. إذا غادي ندير او اللي ما فيهاش اكسون كتعني لي الاختيار. هذا عاوتاني جاوبو قال له en voiture، قال له مشيت في السيارة. comme cela، يعني هكذا. on peut s'arrêter ou on veut، يعني يمكن لينا نتوقفوا، يعني هكذا يمكن لينا نتوقفوا فين ما بغينا في المكان اللي بغينا. on peut s'arrêter ou on veut. هنا كنعنيو بها المكان وليس الاختيار. غادي ندير فيها ou avec accent. je consolide mes acquis par l'intrus. je consolide mes acquis يعني أدعم أو أثبت مكتسباتي أو تعلماتي.
لا كيسيون نيميرو 5 باغ لانترو يعني غادي نشطبوا على الكلمه الدخيله. لانترو هو الدخيل دون شاك ليست يعني في كل لائحه او في كل سلسله. سي لو مو كي نو كونتيان با لو ميم سون كو لي زوتر يعني الدخيل هذا هو الكلمه اللي ما فيهاش نفس الصوت بحال الاخرين. اذا احنا غادي نشوفوهم. اذا عندي عندي هنايا فاسون، هنا غارسون. اذا هذه سي دي دائما كتنطق ليا س، كنسمع لو سون س. غارسون كنسمع لو سون س. كاز ما كنسمعش س. reçu كنسمع لو سون س. كوميرسون هنا كنسمع لو سون س. اذا هنايا فين كنسمع لو سون اللي مخالف عليهم فهاد كاز هذه هي اللي ما فيهاش س، كلهم فيهم س. فاسون، غارسون، reçu، كوميرسون كنسمع هادي كلهم كنسمع فيهم الس الا هاد كاز هادي اللي كنسمع فيها ك، ما كنسمعش كاع الس هنايا. ندوزو ل بي كابان كنسمع ك. كوم لو سون ك. كري هنا ك. كلاس هنا ك. سيغتان هنا كنسمع الس ما كنسمعش ك. اذا اللي مختلفه عليهم هي هذه سيغتان. كابان كنسمع ك. كوم ك. كري ك. كلاس ك. سيغتان كنسمع الس. غادي نشطبوا عليها. هذا هو لانترو يعني الكلمات الدخيله اللي ماشي بحالهم. سي اذا هنا عندي فيسيل كنسمع الس. ريسيتاسيون كنسمع الس. ميرسي كنسمع الس. كاف كنسمع ك. سيني كنسمع الس. دونك كاملين كنسمع فيهم الس الا كاف هي اللي كنسمع فيها ك. نشطب على كاف. دابا لا كيسيون نيميرو 6 كومبليت لي مو افيك س او سي سي دي. اذا غادي نديرو واحد التذكير. اذا ملي كتكون عندي لا لتر سي مع ا ومع او ومع او ومع ار يعني كتكون من بعد منها ا ولا او ولا او ولا ار ولا ال كتبقى ليا كنسمع لو سون ك. كنسمع لو سون ك يعني كتكون عندي هنايا ك كو كو كر كل بحال كري كريون كلاس. ملي كتكون عندي سي مع او او اي او ايغريك كنسمع لو سون س. هنا كتكون عندي سو سي سي. ملي كتكون عندي لا لتر سي وكنزيد لها سي دي يعني سي سي دي هذه كنسمع لو سون س. يعني فوقاش هذه كنديرها ملي كتكون عندي سي مع ا او مع او او لا او وكنبغي نسمع هاد لو سون س كنزيد هاد سي دي هذه يعني هنايا كتكون عندي سا هنا سو وهنايا صو. اذا هذا فقط كتذكير. دابا غادي نكملوا التمارين ديالنا. لا كيسيون نيميرو 6 كومبليت لي مو افيك سي او سي سي دي. ان غارسون اذا هنايا كنسمع الصون واخا كاينه هنايا الاو ولكن كنسمع الصون اذا ضروري خصني ندير سي سي دي. اون بالونسوار اذا هنا خصني ندير سي سي دي. فيليسيتي ندير غير سي لان عندي الاي هي فيليسيتي. هنايا بي جابيرسوا هنايا خصني ندير ضروري سي سي دي لان عندي الاو. جو تراس ندير غير سي لان عندي او. سابيك ضروري خصني ندير سي سي دي. سابيك يعني هادي بحال كنقول هذا كيتوك. ان سيكليست ندير غير سي. لو فرونسي ضروري ندير سي سي دي لان عندي ا. ال ترا سي ندير غير سي سي دي لان عندي ا وخصني نسمع داك لو سون س. ال ترا سي. دابا لا كيسيون نيميرو 7 écris deux phrases de ton choix en utilisant des mots avec ك et ce. يعني غادي هنايا شنو قالك كتب جوج د الجمل من الاختيار ديالك مستعملا ك et ce. اذا ممكن نكتبوا لا بروميير فراز il mange des cerises يعني هو كياكل حب الملوك. دي سوريز.
il mange des cerises. Point. La deuxième question, إذا هنايا استعملنا c'est avec eux كتعطيني ce حنا استعملنا ce. La deuxième phrase اللي ممكن نديرو il met son cahier هنايا سي مع ا كنطق ك son cahier dans le cartable. هنا كنطق ك كارتابل. اذا احنا استعملنا سو واستعملنا ك. La question numéro 8, écris une question sur le modèle de la phrase suivante. يعني غادي تكتب جملة على هذا المنوال هذا. Où se trouve la tour حسان؟ يعني أين توجد صومعة حسان؟ أغابة أو أفاس؟ يعني واش في الرباط أو لا فاس؟ إذا حتى حنا غادي نستعملوا واحد الجملة فقط غادي نعطي واحد المثال اللي ممكن نديروه. غادي نستعملوا فيها هاد أو هادي avec accent وهاد او اللي ما فيهاش اكسون. هاد او كتعني لي المكان، هاد او كتعني لي الاختيار. اذا ممكن نقولوا واحد الجمله نبيل، يعني هنا غادي نسولو نبيل، غادي نقولوا له نبيل او فاتو؟ فين غادي تمشي؟ او فاتو؟ نديرو بوين دانتيروغاسيون. ا ليكول واش المدرسة؟ أو أوستاد أو الملعب. إذا هنا حنا درنا أو اللي فيها أكسون اللي كتعني لي لو ليو المكان، و أو اللي كتعني لي الاختيار. نبيل أو فاتو à l'école أو أوستاد. هنايا غنديرو عاوتاني بوين دانتيروغاسيون. صافي هنايا عندي اوتو ايفالياسيون. غادي نقوم راسي جي اكري كوريكتومون كا كو كو اي سي سو. وي بطبيعه الحال كتبناها مزيان. وي جي اكري كوريكتومون دي مو افيك سي سي دي. وي جي بيان ايدونتيفيي اي اكري او افيك اكسون اي او. وي يعني واش كتبت بطريقه صحيحه كا و كو كو اي سي سو. وي j'ai écrit correctement des mots avec CCD. يعني واش كتبت بطريقة صحيحة كلمات فيهم CCD. j'ai bien identifié et écrit ou avec accent et ou. يعني واش تعرفت وكتبت او اللي فيها accent و اللي ما فيهاش accent. وي هكذا كنكونوا سالينا الصفحة ديالنا رقم 40. إلى حصة مقبلة إن شاء الله.